انا حاسه ان انت مش حاطه حاجه اصلا. انا بقول لك يعني انا حاسه ان هو فيري فيت تورست، بس عشان انت برضه مسمريه شويه، خلي بالك. ممكن. حاسه ان انا تقلت عندي شويه، فمش عايزه اتقل عندك. مهم بس ايه الكفرج اللي احنا عايزينها. حلو خفيف. اوكي، حط لك فيه شويه الناحيه ده كده. ايوه كده، بس كده. انت اول مره تعملي ميك اب؟ دي اول مره اعمل. على الحرف كده. ممكن بقى نحط حاجه بسيطه قوي من الجليتر ده. عايزين نعمل بلند بس ده كده، بس كده. اوكي، ممكن نجرب ده عليكي انت. بني انت ما حطيتيليش عشان يبان. ممكن بقى احط لك من ده، حاسه ان ده مش عارفه اتحكم فيه قوي. انا طلعته لها فوق شويه عشان هي شفايفها. لا لازم ايه نديها فوليوم كده شويه، عشان حاسه ان شفايفها مش بحب كمان. حلوه قوي قوي. I like it. حلوه قوي. مختلفه عن اللي انا بعمله خالص. كوندنس اكتر. اوكي يا جماعه، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت لو عجبكم الفيديو، اي فيديوهات حابين نعملها انا واختي واحنا طبعا الميك اب بتاعي حلوين جدا. باي باي.